اخواتي وحبايبي، كل سنة وانتم طيبين. رمضان كريم عليكم. معرفش الفيديو ده المونتاج بتاعه هيخلص امتى وينزل امتى، ولكن النهاردة الوقفة بتاعت رمضان. وطبعا مشكلة كل سنة في اوروبا، ناس صايمة النهاردة، ناس هتفطر بكرة، ناس هتفطر النهاردة، ناس هتصوم بكرة، والموال اللي حضراتكم عارفينه ده. مساجد اعلنت ان النهاردة اول يوم رمضان، يعني في النهارده ناس صايمة 20% من المساجد تقريبا. يعني في مساجد في اوروبا مشيت مع السعودية وقطر والامارات، انما مصر وتركيا اعلنوا ان اول يوم رمضان هيبقى يوم الخميس. ففي ناس قالت لا، تعالى يا حبيبتي لف. المهم حضراتكم عارفين ان ساره ما بتصومش طبعا رمضان لان هي مش مسلمه. ياسمين جت اهي. ازيكم؟ كل سنه وانتم طيبين. بس اول كل سنه وانتم طيبين. ازيكم؟ ورمضان كريم. ورمضان كريم. ونهاركم ابيض مشمس مشرق. ايه؟ نهاركم ونهاركم مشرق مشرق. المهم في تفاصيل كتير هعرفكم عليها. احنا بيبقى وضعنا ايه في رمضان، لان في البيت عندنا زي ما قلت لحضراتكم من شويه جزء بيصوم وجزء ما بيصومش. انتوا عارفين ليه طبعا. الاول خلينا نمشي مع بعض واحده واحده. انا كلمت ساره قلت لها نزلي لي ياسمين عشان هاخد ياسمين ونروح نشتري حاجه رمضان. زي ما حضراتكم عارفين برضو، كنت انا نزلت في فيديو ان اغلب المحلات اللي بتبيع اكسسوارات وهدايا وملابس ومش عارف ايه عندهم حاجه رمضان. بصوا شعره طويل ازاي، بصوا ما شاء الله شعر ياسمين طول ازاي يا جماعه. المهم خلونا نمشي مع بعض واحده واحده. هنشتري حاجه رمضان، الزينه، الديكور، الحاجات اللي حضراتكم عارفينها. وياسمين تروق وتبدا بقى تعلق زينه رمضان. وهتصومي بكره مع بابا. ماشي. بص يا ياسمين، انت مش لازم تصومي اليوم كله، ممكن halbtag. Guck mal, weißt du, was ich machen würde? نص اليوم. قولي بالعربي. أنا ممكن أنا هعمل كده 5 Stunden هصوم، والرست أنا مش هاكل عشان أنا عيانة شوية، بطني وجعتني يعني كده. مش هتصوم كل يوم، بس لو أنا خلصت مش عيانة إن شاء الله أنا هصوم معاها كل يوم بإذن الله. إن شاء الله. خلاص هي هتصوم نص يوم يا جماعة لحد ما بطنها تروق، ولما تخف تصوم مع بابا اليوم كله إن شاء الله. أو بكرة بطني وجعتني هصوم كل يوم. ماشي. لو بطنها ما وجعتهاش هتصوم اليوم كله. أكيد؟ أكيد إن شاء الله. ماشي إن شاء الله بإذن الله. Aber dann musst du dich in der Nacht wecken, also dann musst du mich in der Nacht wecken, damit wir beide zusammen frühstücken können. ماشي. ماشي؟ ماشي. والله؟ إن شاء الله. طب يا جماعة يلا نروح نجيب بقى حاجة رمضان نفرجكم عليها ونكمل يومنا مع بعض. بس لازم لما نرجع ياسمين تطلع تروق الشقة عشان تحط الزينة على نظافة. حاضر. أمين؟ آمين. يلا بينا. يلا بينا. سارة قالت لي يا جماعة إن تيدي ده جايب حاجة رمضان، مش هنقفل العربية. قالت لي إن الجماعة دول عندهم حاجة رمضان، تعالوا نشوف مش هنخسر حاجة. أنت المفروض عارفة، أنت اللي تقولي لي. أنا؟ دي عيد مبارك، عيد مبارك. دي بتاعت العيد. ده لا ده رمضان كريم. بس دي بتتحط فين دي؟ على الترابيزة؟ على الفنستا. فينستا يا بنت، على الفينستا؟ على الفنستا الاثنين. ده بس ده شكله حلو. طب هات لنا كرب. طيب حاضر. رمضان. دي بتاعت رمضان، مش فرايتي كتيرة ولكن ماشي الحال. رمضان كريم. طب انت ايه رأيك؟ دي عيد، دي عيد مبارك. لا يعني ايه؟ شوفي كده السودا مكتوب فيها ايه؟ التانية السودا. عيد كريم. رمضان كريم. عيد كريم ايه؟ دي عشان البشتكني. وبص الاتنين بيورو. ده اهي. كام يوم اهي ده يا جماعة. دي ايه دي؟ انا مفهمتش ايه دي. زي ده يعني كام يوم. انا عايز اوريك. انت عايزة؟ ما انا مفهمتش دي ايه دي يا بس دي. بص دي زي كالندر. بس في ده بس ده كبير وده صغير. ماشي دي مش مهمة قوي. صح. بص الكتلة. هاتي من دي 2. ماشي. هات خدي دي ودي. خدي واحدة كمان. عشان السنة. خدي. بص. ايه كمان؟ ايه ده؟ تبش وريني. عيد مبارك، عيد كريم. يا بنتي ده رمضان مش العيد.
عيد مبارك. دي عيد مبارك. سيبك من عيد مبارك. كريم. في كم واحدة من دي؟ استنى شوف. لا هاتي السودا. الصودا ماشي. نشوف. امسك 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. ماشي. لا عدي كويس بس كفاية. عدي وسمعيني صوتك. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 11. ماشي احنا عايزين 10 بس. بيورو؟ بيورو. خدي تعالي على جنب وهاتي من دي 5. من ايه 5؟ من دي 5. 1 2 1 2 3 4 5 6. 6 هينفع عشان ليه؟ die gibt's nur zu zweit, die kann man nicht einzeln kaufen. يا بنتي لا انا اقصد تشتري 5 دي على بعض يعني 1 2 3 4 5. كام كده دول؟ 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10. يلا حطيهم. ليه يا بابا انا حاجة عايزين ده ليه؟ انا عارفة عشان العين. بصوا ده. لا ماشي. مش فاهمة قصدي. 4 يورو. بصي دي عشان لما يجي لنا في حد نازم حد في رمضان بتحطي هنا شوكة وسكينة. صح حلو. صح؟ صح. ومكتوب ايه؟ كريم. رمضان كريم. رمضان كريم. وده قشطة كاتسة. ماشي. حلوة دي؟ 4 يورو. مش قصة 4 يورو. حلوة؟ حلو. Hier kann man Kerzen hinstellen. ماشي. رمضان كريم. حلوين دول؟ رمضان. ايه ده؟ بص حطها كده في الترابيزة. حلو. وريني. حلو. مش عارف انت ايه رايك؟ شايفاها حلوة؟ انا شايفاها حلو بس لو انت مش شايفاها حلو خلاص. استنى بص هنا في حاجة. خدي علقيها انت. لا ده مش حلو عشان ده هنا بكسر. انا اخد. بصي وناخد دول عشان لما يجي العيد. ماشي. دول نشيلهم للعيد. دي مش مهم. دي مش مهم. صح. اللي انت عايز. اسمها اللي انت عايزه بس كده. هي دي الإكة بس. لا انا كنت فاكرة. وده عشان السويسشكايتن والدوتل. عشان الدوتل. البلح بكام دي؟ طب شوفي هنا كده. ب5 يورو. ليه ولاد الكلب ليه؟ ليه؟ ايه ده؟ انا شفتها. دي بتنور؟ وهنا بتنور. شغليها كده بس مفيش بطارين. ماشي ماشي. بس شكله حلو. ب5 يورو. انت عايز حاجة من دي؟ انت ايه رأيك؟ مش عارفة بس لو حد ضيق ده براكتش عشان شكله حلو. عشان البلح صح؟ الشماتلينج ده مش بتاع رمضان كريم. المفروض بس تمشي برضو يعني. ماشي. طب اقول لك على حاجة. تعالي نروح نبص في المكان التاني ماشي ونشوف. ماشي. بس هنشتري ده. دي بتاعت العيد عشان العيد. عشان العيد. وده كمان عشان العيد. ماشي. وده عشان رمضان. رمضان كريم. ده أول واحد. ده وده يعني 2 مرات ده 1 مرات ده. أهي عندها 10 من ده ومن ده 1. ماشي. كده حلوين. حلوين قوي. طب يلا معاك فلوس؟ أنا نسيت في البيت بس انت مش بقول لي ياسمين احنا هنشتري حاجة هاتي فلوس معانا. طب ماشي خلاص. تعالي نروح نشوف المكان التاني. ده بس لا ده مش بتاع عيد ده. بس احنا عندنا في البيت ده بس مش جولد عادي ده بيضة. طب يلا نروح المكان التاني. يلا.
يلا بينا يا جماعة. ازيكم يا جماعة؟ احنا هنا تاني في العربية. احنا اشتريت حاجة في تيدي ماشي، ودلوقتي احنا هنشتري حاجة تاني بس من مكان تاني. هنشوفكم. انها تقول لكم يا جماعة، هي قالت دلوقتي زي ما حضراتكم فهمتوا اشترينا شوية حاجات من هنا وهنروح فرع تاني اكبر في حاجات برضو اكتر، ومنها نبقى عرفناكم على مكانين بيبيعوا حاجات رمضان. انا بتكلم يا جماعة الشركات الالمانية، يعني تيدي ده مش عربي، صح، ده الماني. صح. وفولفوت ده برضو الماني، صح، بس فولفوت عنده فرايتيز اكتر. صح. يلا بينا. هنشوفكم، يلا بينا. احنا دلوقتي في الفولفوت، فاحنا هنشوف احنا هنشتري هنا ايه لرمضان. اهي حاجة رمضان. بصي بقى هنا اكبر ازاي، بصي ليش تكاتة بكام؟ ب2.50 يورو. ايه ده؟ شم اسمها شمو يورو. لازم دي يعني، لازم الهرم وفيه العين يعني. لا ده كمان بيقولوا عليا ايه، ماسوني. دي ماجنيتا دي ولا ايه دي؟ Papa, da drunter, man packt da Tee rauf. ماشي. ده؟ لا ما ده زي في البيت في التيدي، سوري في التيدي، بس ب2 يورو مش ب5 ب2. يبقى ام 5 احسن. ب5 احسن؟ بس دي صغيرة. صح، ده صح. توقعيش حاجة هنا كمان. لا انت عملتها. طب معلش، لسه بقولها ما توقعيش، عمالة تكسر اهي. عيد مبارك، عيد مبارك، رمضان كريم. بابا في عيد مبارك بس. في عيد مبارك بكام دي؟ الكبيرة دي ب8 ودي ب10. لازم بقى تستعجلي انت وتشتري من هناك. بكام دي؟ بيورو 50. ناخد واحدة بيورو 75. ده او ده؟ ما هما الاتنين واحد. لا مش 2 واحد. خدي دي احلى صح؟ انا دي احسن عشان بص انا بحب ده المشي احسن، بس hier sieht Muster schön aus. يا جماعة انتوا قولوا في الكومنتات هناخد ده او ده. يلا بسرعة، انتوا قلتوا ان احنا هنشتري ده، ماشي. يا بنتي ما دي حلوة. طيب لا ده احسن. طب خدي الاتنين، ولا دي خدي الاتنين. طب استني يا جماعة انتوا Papa, auf der Rückseite ist auch noch Ramadan-Ferien. Hier gibt es allen möglichen Farben halt Mubarak. Hier. Und hier كمان. دي ايه دي؟ استني. ايه ده يا بابا؟ ده مش احسن. هناخد ده او ده عشان ده كبير وكostet genauso viel wie das. لا، مين اللي قالك كده؟ اهي 52 او 51. طب بصي قدامك حاجة من الاتنين، امسكي دول كده. هناخد واحدة من دي يعني يا اما ناخد دي بس، يا اما دي ودي. فهمتي حاجة؟ استنى. كله هنا وهنا. هنا وهنا. هنا. ماشي انا مش هنشتري ده. لا ليه؟ عاوزينها دي، حلوة دي. بس في حاجة دي حلوة دي. احسن. بصي انا رأيي ناخد دي وناخد دي معاه، يعني يا اما دي بس. لا انا مش عايز نعمل اي حاجة، احنا عايزين ده. احنا كنا جينا هنا الاول يا ياسو. صح. Kann man das, wollen wir das zurückgeben bei Teddy? هي دي بتتلزق على الحيطة. بكام دي؟ ب51. طب اقول لك على حاجة، ممكن ناخد دي ودي ودي. ماشي ولا كده كتير؟ مش عارفة بابا، أنا عندي فكرة حلوة. هنجيبي من تيدي الحاجات zurück, weil wir das zurückgeben. والله يا ياسو احنا ممكن نروح نرجع حاجات احنا اشتريناها، بس انا عاوز بابا احنا هنشتري وبعدين احنا هنشوف مش حاجة اللي احنا مش عايزين und dann geben wir es zurück، صح؟ ودي حلوة برضه دي.
بس das صغيرة قوي. بس حلوة برضه. Und das kostet genauso viel wie das hier. لا هنا مفيش حاجة رمضان. انت رحتي فين يا ياسو؟ عيد مبارك. ودي تحط كده. ايه ده؟ لا أعلم ما هذا. ايه ده؟ بص يا بابا. بابا. خدي دي كمان يا ياسو. بابا وبص ده وده شكله حلو قوي بس البينك احسن صح؟ البينك احسن. والشوكة كمان وده. دي حلوة للبلح برضه يا ياسو. ده كمان بص. ودول حلوين بس برضه. لا ده احسن. بس انا عايزة في البينك. بينك او بلو. لا بينك شكله احسن صح من جوه. ازاي تحط فيها ايه دي؟ واحد بلخة. طب استني اقول لك على حاجة. اي واحدة من دول بنفس السعر يا ياسو. طب دي بكام دي؟ دي ب3. ده وده من 2. هي دي ايه ده يا ياسو دي؟ رمضان كريم. دي بالون دي. بالونة. خديها. احنا بحب رمضان كريم عشان كده احنا هنشتري حاجة كتير عشان رمضان عشان احنا بحب رمضان قوي. ورمضان بيحبك قوي برضه. Papa, ich finde, das ist ahsan für die Datteln. Hier können wir die Datteln reinmachen. بس دي صغيرة دي. Aber du hast viel verderber. Okay, viel für Blau und viel Pink. بس البلاو شكله أحسن صح؟ هتجوز. ودي مش وحشة دي يا ياسو برضه. 1 2 3 4 5 6 7. رمضان. دي تعلقيها فين دي على الباب؟ على الباب. Das baut, ne? Ich meine, ja, das ist baut. Ja, so. schön, oder? Ja, ist schön. على فكرة ده حلو قوي. شايفة كده؟ ايه ده هو ده؟ تحط على الباب. ما دي أحلى دي. صح؟ دي أحسن. وريني. أنا أخدها على الباب. دي أحلى. خدي دي. صح؟ Ja. Und dann kann ich das zusammenbauen mit den Blumen hier und dann sieht es mega schön aus, صح? Ja. طيب. Hier gibt es noch mal. دي ب2.5. Hier. دول فناجيل قهوة. Das hier leuchtet auf. Das leuchtet auf. ياسمين بتعمل دعاية للمكان يا جماعة. ودول حلوين برضه. ايه؟ Hier macht man Kekse oder sowas rein. أنا شفتها هنا دي بس مش حلوة أوي يعني. يا لهوي دي ب12 يورو يا ياسو. Oha. Baba, guck mal. ناخد دول. خدي دول يا ياسو. Nur blau? Warum nicht ein bisschen pink? طب تعالي 2 و2 خدي. هاتي. خدي 2 بينك. Pink muss auch sein, nicht nur blau. وايه رايك في دول؟ بس ده بالكبيرة. ناخد واحد. ماشي خدي واحد وواحد. Baba, was ist mit der Tischdecke? دي يا ياسو دي. Plastik-Tischdecke. ايه؟ Hier leuchtet. بقول لك ايه تعالي عشان ننجز. Ja, das geht. Wahnsinn. Ich frage mich bestimmt, wo du das hast. Würde ich nicht verraten. Immer. تعالى يا ياسو. Dann haben wir hier. Oh, warum ist das Tablett? Oh, das. Das sieht doch schön aus, ha? Bekämen, Morini. 6 Euro. Ich hatte das für 12 Euro verkauft. يا الله يرحمك. ياسمين بتقول لي ايه ده معقولة 6 يورو بس؟ ده تتباع ب12. Aber ist es eine Malunterlage? بكام دي يا ياسو؟ 1 Euro. ارجعي ورا كده بالراحة عشان ما تكسريش حاجة.
أول حاجة تشتكي للترابيزة، بعدين للباب. استني، طولها كام في كام دي؟ طولها كام في كام؟ 2 يورو. يا بت لا مش السعر. ماشي. بعدين يا جماعة احنا عند ده اهي مع وردة، علقيها على الباب. احنا احطها هنا على الباب. بعدين ايه ده؟ رمضان كريم. ليه مش احنا قلنا هناخد الكبيرة بس؟ رجعي دي. صح. هي الكبيرة. لا خدي الكبيرة أحسن. ماشي. ياسمين معاها شنطة العدة اهي، فيها بقى كل الحاجات اللي اشتريناها. هتكسري يا بنتي الحاجات اللي جبناها. اطلعي. خشي عسلية. ايه يا عم سوبرمان ليلي، ازيك يا سوسو؟ Ramadan Karim. الله اكرم. Ramadan Karim. الحوا يا جماعه بقى عامله فيها دنيا سمير غانم. Ramadan Karim. Willkommen. شكرا. شفت ياسمين اشترت ايه؟ خد يا ساره. دي ايه ده؟ شوفي بنتك اشترت ايه. خد يا ساره عشان تتفرجي على الحصيله اللي اشتريتها ياسمين. Zeig mal. Oh. Was ein hübsches Fenster. اه. Oh, Fensterfolie. Sehr hübsch. Hallo, Süß so. mit dem. Sieht voll schön aus. Fitani. Oha, was habt ihr denn alles geshoppt? Boah, wart ihr im Shopping waren oder was? Eine Sache muss ich unbedingt jetzt schon machen. Ja, warte. Hübsch. 10 Stück? عشان لو عزمت حد في رمضان. Hier ist noch eine kleine Blume und dann hängt نعم يا ليلي. Nein, sofort. ثواني. Doch, Mashallah, wir haben viele Fenster. ماشي. Wow. Das ist für عيد. Ja, war ein Angebot. كانت das عليها war عرض. im Angebot. اشتريتهم. Hübsch. خدي. Das ist. Weißt du, was das ist? Messer und Gabel macht man rein. 10 Stück auch. Ach, sehr hübsch. Süß. Ja, danke. Hübsch. Mann, ihr habt ja geshoppt wie die Wilden. Oh, sowas finde ich mal süß. Mini-Lichterkette, oh? Ja. Darf ich das jetzt an die Tür mal hängen, Mama? Ja, alles sofort, na klar. نعم يا حبيبي. Hallo, noch mehr Ja. Fenster. Wie viele Fenster haben wir denn? قولي لي انت بقى. Nee, Wand. An die Wand? Wand? Leuchten im Dunkeln. Leuchtet im Dunkeln. Ah, اه Mein في الضلمة. Zimmer bitte. gut, das Ramadan. Die Ida. عصير. Asir Tufach اي عصير. oder Asir Asab? اي عصير. Du auch da unten? Die hatten wir schon. Tischdecke. Oh, wir haben eine Tischdecke, haben wir auch noch im Schrank. بجد؟ Ja. زي gut. طب Im تمام. letzten نعم. Jahr. اه بتاع بابا ده. Oh. بنعناع بجنزبيل. Mann, ihr wart ja richtig shoppen, ihr beide. Baba. Wow. نعم. Ramadan Karim. شكرا يا ليلي. Oh. واحدة صوبيا وواحدة تمر. Die noch, Achtung, Tüte Feldlili. Oh, die sehen auch hübsch aus. Wow. Ist ja süß, hübsch. في بلح في نسا. Ach so, ich wollte gerade sagen, für Suppe ein bisschen klein. Mini-Chorba. Süß. Ja. Vor Lili retten. Ah, Lili? Ja. Ja. Vor Lili retten. Ah, okay. Milch. So. Ordentlich, ja? Sehr hübsch. طحينة Milch. ونزوصة. Okay, ist dann. Und hier die. مكسرة. Milchi? ماشي. Wir sind vorbereitet, ah? Und Und? تمام. Soll ich dir noch zeigen, was ich geholt habe? يلا Für die وريني. Kinder? سارة يا جماعة اشترت برضو حاجات لرمضان. تعالوا نشوف هي اشترت ايه. رايحة فين؟ صح دي بتاعت رمضان برضو. Augen zu, Lili. Augen zumachen. رمضان دي ده. كريم وكل عام وانتم بخير. رمضان كالندر. Ah. 1, 2, 3. Für 3 واو. Kinder. Dann müssen wir das erste Tierchen. Für 3 Kinder, 3 Kalender. Was für mich? Schokoladenkalender für mich. 27 bis wie viel geht denn die Tag? Wie viele Tage? 28. لا هو 29 شيء. Hier oben. 30. 30 يوم. 30. برافو. Da alle. Baba. Sehr gut. Baba. نعم يا Ist das ليلي. jetzt anhängen? Baba.